مرحبا، يسعد اوقاتكم. اليوم بدنا نحكي كيف بنعمل الشعر المموج او البيتش ويف او الهوليوود ويف، له اكثر من اسم. كيف بنعمله بالفير العادي وشو الفرق بينه وبين الكيرل العادية. وهيدا اللوك هو هيك بيطلع. فاذا بتحبوا تعرفوا كيف بدنا نعمل هيدا اللوك المموج خليكن معنا. فاذا شو الاختلاف بين لفة الفير العادية وبين لفة الفير وقت نكون عم نعمل الشعر مموج؟ لفة الفير العادية ما بنعمل هيدي التويست هيك، بس وقت نكون عم نعمل شعر مموج دايما لازم نعمل هيدي التويست، وبكل لفة بنرجع بنعمل تويست. فإذا تويست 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 تويست، وبننطر 40 ثانية. وبس بدنا نتأكد انه صار وقت لازم نشيلها، بنلمسها من برا من هون لنشوف اذا الحرارة وصلت لبرا. اذا كانت بعدها باردة من برا ما منشيل. هيدي بيقولولها بيكنج، يعني الوقت اللي عم بنترك الشعر فيه بقلب الفير بنسميه بيكنج. اوكي، هيدا الوقت اللي لازم يبقى. فاذا اخذنا هيدي الخصلة رح نعمل تويست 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 مثل ما قلت لكم الطريقة. تويست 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 تويست، وبننطر البيكنج. هلا بفتكر انه صارت بيكت، فوقت انه نشيل نمسك راس الخصلة من تحت ومنشدها ومننتعها بهيدي الطريقة ومنفتحها. مهم كتير انه نكون مطلعين على الترمينولوجي ونستعمل المصطلحات الخاصة بكل ستايل. بالويفز الشيل طالع لبرا، هيدا النتوء بنسميه ريدج، والخسفة الفايتة لجوا بنسميها فالي. فاذا ريدج فالي ريدج، هيدي هي الريدج النتوء الفايت لجوا فالي، ريدج فالي. هلا منجيب المشط يلي اسنانه عراض مثل هيدا، ما بنستعمل الميلة الرفيعة، بنستعمل الاسنان العراض ومنمشط الشعر. ومنحاول نعمل هيك، يعني نخلي الويف تكون محفورة حفر، الفالي واضح والريدج واضح. شوفوا كيف بدنا نحاول نعمل.
بفيديو تاني رح اعطيكم تكنيك مختلفة للشعر المموج، بنستعمل فيها المشط، بنكسر تكسير وبنرش بسبراي، وطريقة اللف بالفير مختلفة، وبتحفر لنا الويف، بتحفرها اكتر وبتعطينا الكلاسيك اكتر. ان شاء الله يكون عجبكم فيديو اليوم. ما تنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب، وانا بشوفكم بفيديو جديد. الله معكم.